المؤمنين. هذا المقر هذا مقر آبائكم وأجدادكم. السمانة اللي فاتت ما يقارب من 70 أو 80 مجاهد في هذه القاعة كما دارت، اللي كانوا على كلمة واحدة مثل ما راكم اليوم المرأة الجزائرية على كلمة واحدة. بنتنا بالعربي على المهمة اللي اندارت لها، لكن احنا نقول ولاية عين تيموشنت فقدت وحدة أمرة الحديدية لهذه الولاية الكبيرة، ولاية وهران. وما أدراك ولاية وهران، نتمنى لها كل التوفيق والنجاح، وهي قادرة على روحها، هي قادرة على روحها بدون شك، لأن كان التسيير نتاعها في دائرة بني صاف الوحيدة، مثل ما قالت أختي اللي حتى بكت عليها دموع، لأن قالت إلا الحقيقة. وهذه شهادة حية، لأن زرناها في المقر وشفنا التخطيط نتاعها، وطلبنا لها ربي تكوني إن شاء الله ذاك الوقت تكوني مديرة في ولاية أخرى إن شاء الله، وربي يوفق. وكانت صحة. وهذه هي المرأة الجزائرية، لا نفضل وحدة على وحدة ولاية عين تيموشنت، لكن خاصة المرأة ولاية عين تيموشنت، المرأة الجزائرية التي هزمت الرجل الأول لفرنسا الجنرال ديغول يوم 9 ديسمبر. هذا هو دور المرأة الجزائرية. اتحاد لنا اتحاد المنظمة الاتحاد الوطني نتاع النساء اليوم رجعت إلى مجاريها الطبيعة، وعلى رأسها السيدة حليمة الكحل، وألف مبروك عليها إن شاء الله. نتمنى لها كل الخير.